السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال صلى الله عليه وسلم: ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم من يرى هذا المقطع يا حي يا قيوم يا رزاق أن ترزقه السعادة في الدنيا والآخرة، تصلح أولاده، تصلح زوجته، تصلح نفسه، توسع رزقه، ترزقه العافية في جسده. هنا حجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهنا هذه الروضة الشريفة. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم من يرى هذا المقطع أن يبدل حاله إلى أحسن حال، وأن يستر عيبه ويسر أمره. أسأل الله العظيم من يصل هذا المقطع أن يشفيه من مرضه ويغفر ذنبه ويستر عيبه يا حي يا قيوم.